ربانيا يتجلى بسجايا مولاه، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. صبغتك اللهم لتبقى وعليها ألقاه، نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم إني أسألك في هذا الصباح فرجا لكل مهموم، وشفاء لكل مريض، ومغفرة لكل ذنب، وهداء لكل عبد، ورزقا لكل محتاج. استجب كل الدعاء، اللهم آمين آمين يا رب العالمين. السلام عليكم، يسعد لي صباحكم ومساكم كل أوقاتكم. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ طمنوني عنكم، إن شاء الله كلياتكم بخير وصحة وعافية. اليوم رجعت لكم بفيديو كتير حلو. خلينا أول شي نكسب الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وهون الصبحيات سويت لي كابتشينو وطلعت على البرندة رح أشربه، بعدين رح نروح أني معزومين عن بيت عمي، وحبيت أشارككم الفيديو هذا. وهذا الفيديو مصور من يوم الأحد، حبيت هيك أشارككم أجوانا. نحنا ما بنحسن نروح بأيام العادية، أني أبوي عطلته يوم الأحد، قلنا بنروح كلياتنا مع بعضنا. وهلا طالعين بقى بالسيارة رايحين عن بيت عمي. ما شاء الله شفتولي الريحان، هي أمي شريتها كانت كتير صغيرة وهلا كبرانة. أمي بتحب يكون عندها الريحان صيف شتاء، بس هي الريحان ما بتعيش غير بالصيف. أمي بتحب تعيش بالشتاء، بتحبها تعيش، بتحب هيك ريحتها. وهون وصلنا عن بيت عمي. السلام عليكم، شلونك عمي؟ السلام، روحي أهلا وسهلا. شلونك مرت عمو؟ أهلين روحي، أهلا وسهلا بالسلامة. صحتك إن شاء الله بخير. الله يرضى عليك. شلونكم؟ السلام عليكم. أهلا وسهلا أخوي. أهلا وسهلا. يا عيني، الله يعطيكم ألف عافية. الله يعافيك ست هجورة حشورة. والله بلشنا بقى بضم المعلقة. وهون مثل ما شايفين بعد ما وصلنا عن بيت عمي وبركنا شوي، بعدين قمنا نجهز بقى الشويات. مرت عمي الله يعطيها ألف عافية ويسلم إيديها مجهزة كل شي، بس رح نفرم بيواص وسلطة الجرجير ونضم الشويات وبصيروا جاهزات. يعني الله يعطيها ألف عافية كل شي مجهزة. هون بلشت أمي تنقي الجرجير، ومرت عمي كمان رح تفرم البقدونس والبيواص. هون الشويات صاروا جاهزات، يعني بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هون بقى بلشت مرت عمي تفرم البيواظ وأمي عم بتنقي الجرجير، كل واحد يعني مستلم شغلة وعم بيشتغل. الله يعطيهم ألف عافية للجميع. وهون كل واحد عم بيشتغل شغلة ما شاء الله، يعني خلصنا بسرعة وما حسينا بالوقت، يعني كل واحد عم بيشتغل شغلة. وهون مرت عمي ضمت الكبابة، الله يعطيها ألف عافية، منظرهم بشهي والله. وهون أنا وبنت عمي طالعين نشوف إخواتنا الشباب إيش عم بيساووا. تعالي نشوف إيش عم بيساووا، يلا. خلصوا ولا لسه ما شغلوا المنقل؟ نشوف عشان نبلش نعطيهم الشويات. وينهم؟ يا عيني هونيك مشغلين الشويات ومبلشين. تراني طرقتوا؟ الله يعطيكم ألف، الله يعطيكم ألف عافية. الله يعافيكم. نعم نعم نعم. شوفوا الأجواء كثير حلوة برا يا عيني. شوفي هذيك بيتنا، هذيك القلعة. ايه كنت حابة أعرفلكم الأصوات الطبيعية، بس كل شوي بيجي شي إصابة البيعة، شي أبو الغاز، شي أبو الخضرة. يلا بدي يروح إبراهيم شوية، هلا طالع لعندك. هون أمي عم تغسل جرجيرات، جرجيرات عشان نفسه سلطة الجرجير. هاي لابد منها. ايه بتطلع كتير طيبة مع الشويات، بس هون ما ضل السياخ، لا بس يشووا رح نرجع نضم. يلا. أو رغيفين. ايه. وهون مرت عمي عالدهن دبس فليفلة، الله يعطيك ألف عافية. وهون طلعوا يشووا، نحنا أخدنا راحتنا ورح أورجيكم هون يا صبايا. هاي بنت عمي الورود مساويتهم، الله يعطيها ألف عافية. الله يعافيك. كتير حلوات. هلا شوفوا هاي مثل أنا عم بساويها نفسها، هيك رح أساويها يا صبايا. دقيقة طالعي يا بنت عمي انتي، يا عيني كتير حلوة، الله يعطيكي ألف عافية. الله يعافيكي. انتوا اعطوني رأيكم يا صبايا بهالبوكيت الورد، كتير حلو. هلا طالعين ناخد الكبابات. وهي الخبزات. ايه. سيفان مبسط مثل هدول الناس. يا عيني هلا هون مبلشين، الله يعطيكم ألف عافية. الله يعافيك يا هجورة. هاي بلش اللحمات. ايه. إذا في سيخين مثل هدول تحت هلا حط اثنين هيك. ايه هلا كمان بصير نظبطها. إذا في سيخين فوق. الله يعطيكم ألف عافية. الله يعافيك. شفتي بيتنا منين من هون بين؟ ايه ورجيتهم للصبايا. شوفي العلم. من هونيك بيتنا. ايه. هذاك العلم اللي هونيك طلعي. ايه واضح. مبين. ما هو مبين على السوا، ما بعرف. ضباب شوي، الجو شوب اليوم. نزلت مطر من شوي، من ورا الشوب نزلت مطر زي. ايه. ايه والله بكفي النار، بكفي. بكفي بكفي ان شاء الله. في هذول. إيه. هذول استووا. بسم الله ما شاء الله. الاحتياط موجودة. ايوه هاي النار الاحتياط اهم شيء. الطبخة هاي ضرورنا بتسيح، هي انا اللي اسيح ان شاء الله. ايه اقتنعت. قلت واحد لما بيشوي بيشبع من الريحة، ما بيحسن ياكل. مكان هنا. بسم الله. فستق فستق فستق، اللهم صل على النبي. والله رح نبلش انا وبنت عمي ننقل السفرة، ومرت عمي وامي رح يتبلوا السلطات. بدي امشي، بدي امشي، نبلش ننقل نجهز السفرة. الله يعطيه ألف عافية لمرت عمي هون شاوي اللي متبل ومجهزته. وهلا نحن أنا وبنت عمي بلشنا بقى نجهز السفرة، ورح نطلع نشوف الشويات خلصوا. يا عيني شرفتي لكن الطبخات عليك والشويات علي. يا عيني غير شكل. عمك مريض وانا على قلت الشويات. عليه العافية. بس اولكم مع القرقاش فستق. ولا هالجورة كانت صغيرة ما تقول فستق، كان عمرها سنتين ثلاثة. سفتق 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 تقول سفتق، طلعوا سفتق المعلقات. ايه بون شوي. هاي نزلت مطر، ها؟ نزل مطر. تعال نشوف الأجواء. وهون مرت عمي مساوية قبل بيوم كبة مشوية، يسلم ايديها كتير طيبة. السلام عليكم، شلونكم يا صبايا؟ شلون صحتكم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله كلياتكم بخير وصحة وعافية يا رب. ايه والله يسلم دياتها لسلفتي، والله كتير طلعت الكبة طيبة والشويات كتير طيبات، الله يعطيه ألف عافية، الله يرزقه. مين بده مدهون دبس الله يا رب. وين المعالق؟ جيبوا المعالق يلا. بسم الله الرحمن الرحيم، يلا. ها اوف، ها وين المي؟ هدول الكاسات المي. هدول المي وهي قزوزات. هي هم لالي. وهي هم لالي. يا ربي حدا ياكل عني. ليه الدورات صرنا اليوم؟ يلا جاي بابا. ان شاء الله صحتين وهنا. الصبايا يعني؟ ايه تفضلوا يا صبايا، شوفوا هالشويات. سلم ايديهم كلياتهم. وهون بعد ما تعشينا، الله يعطيهم ألف عافية ويسلم ايديهم، والله يرزقه لعمي ويخلي لي اياه ويديمه فوق راسي. والله الشويات كانوا غير شكل يا صبايا، بشتهيكم معي. وهون بعد الشويات، يعني نحنا شربنا كولا مع الشويات، بس بعد الشويات بدها كاسة شاي غير شكل. هاي ما في مشكلة. الله يعطيك العافية. اليوم جبتها والله بعرفك يا ابن عمي. تفضل. ما تفكروا يا صبايا الشاي والقهوة ورا بعضهم، هدول في بيناتهم مسافة وقت، بس أنا حبيت أشارككم شلون كان عزيمة بيت عمي، لأنه أخدت لكم كم لقطة. وهون بنت عمي سوت قهوة لأخوي ابن عمي. هدول مو بس أولاد عمي، أخواتي كمان برضاعة، يعني كلياتنا أخوة. أني أمي مرضعة ابن عمي ومرت عمي مرضعة أخوي. ايه والله يا صبايا. وهون رجعنا سوينا قهوة لعمي وأبوي. وهون سويت لنا بنت عمي أحلى كاسة قهوة باردة. يا عيني، الله يعطيكي ألف عافية، يسلم ايديكي. يلا دي تفضلوا. اعطونا رأيكم. سلم دياتك يا زهورة. الله يسلمك. غير شكل. يا عيني كتير طيبة، الله يعطيكي ألف عافية. الله يعافيكي. وهون هي آخر سهرتنا، وبلشت بنت عمي تحط البوظة، الله يعطيها ألف عافية. بتمنى منكم تدعوا له لعمي إن هو مريض، ودعوا له بالشفاء العاجل. بتعرفوا دعوة 40 شخص غريب مستجابة. ادعوا له يا صبايا، الله يشفيه ويعافيه يا رب. واللي وصلت معي لهون ما هي مشتركة بالقناة، هلا تنزل تشترك بالقناة وتفعلوا على الكل شي يوصلك كل جديد أنا بنزله. وميت أهلا وسهلا فيكم، نورتوا القناة حبيبات قلبي. قصدي عندك شيء طالما انت شيء. تفضل. صلى الله عليه وسلم. الله يسلمك. تفضل. صورنا. هيدي. Thank you. ايه والله انا داخل شوكولاته. شوكولاته ثانيه. تفضل. ديرو. مثل ما عودتكم بكل فيديو أذكر 3 أسامي، بس بعض الصبايا ما عم بذكر أساميهم عم بزعلوا مني. أول شي لا تواخذوني، أني عم بيجيني كتير كومنتات وما عم بحسن يعني أذكر أساميكم كلياتكم. بتحبوا انتو عطلبكم كتر الأسامي، أذكر 5 أسامي، وانتو شلون بدكن أنا جاهزة. اكتبولي بالكومنتات صبايا. وهلا رح نذكر 3 أسامي. أول اسم معنا نضال من محافظة الحسكة، ميت أهلا وسهلا فيكي روحي، نورتي القناة. وتاني اسم معنا أم صفاء، ميت أهلا وسهلا فيكن، نورتوني وشرفتوني، خليلي قلبكن يا روحي انتو تسلمولي. ومعنا تالت اسم خالق أم غيث من حلب، ميت أهلا وسهلا فيكي روحي، نورتي حبيبة قلبي. لهون بيكون خلص الفيديو، إذا حبيتوه ما تنسوا تصلوا على سيدنا محمد، اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. بشوفكن في فيديو جديد بأمان الله صبايا.